لقد تذكرتك، تذكرتك يوم سرقوا الهواء، تذكرتك يوم سرقوا الهواء من نوافذك وكمموا الأفواه، يوم صرخت أمام القتلة ورفضت قسوة المقصلة، تمردت على كل ما قيل وقال. أنت وحدك، أنت وحدك تقربت في الفياس والفقار، ركلوك قتلوك ذبحوك يا عراق، لكن لم يستطيعوا أن يسرقوا من رافديك زرقة البحار وأقنعة الحلم الجميل، ولكن لا محال ستلملم جراح الراحلين يوما، لا محال ستبقى أنت سيدهم وكلهم إلى الزوال، وكلهم إلى الزوال، وشكرا.